السلام عليكم اخواني اخواتي، لاباس عليكم؟ كنتمنى ان شاء الله نلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال وتكونوا ان شاء الله بصحه جيده. كالعاده دائما معكم كلثوم. فاليوم ان شاء الله غنشارك معكم هذا الكسكسو هذا اللي كيجي زوين وديت في نفس الوقت. فكنتمنى ينال الاعجاب ديالكم. وهنا كنبغي نشكر جميع المتتبعين ديال هذه القناه اللي من المغرب وخارج المغرب. ودابا ان شاء الله غادي ندوزو للطريقه والمقادير. هنا كما كتشوفوا عندي 1 كيلو ديال الخيزو، وعندي واحد 800 غرام ديال القرعه، عندي هنايا كاس ونص ديال الحمص مرقد، عندي 3 حبات ديال المطيشه، عندي واحد الطريف ديال القرعه حكيتو، ومطيشه حتى هي راه محكوكه. هنا عندي قبطه ديال القزبر معنوس، وعندي بصله، وعندي معلقه صغيره ديال السمن، وهنايا عندي شويه ديال الزيت النباتي وزيت الزيتون. هنا بالنسبه للتوابل فانا كما كتشوفوا عندي معلقه صغيره ديال السكنجبير، وعندي معلقه صغيره ديال الخرقوم، وعندي نص معلقه ديال المروزيه ديال اللحم، وعندي هنايا شويه البزار والملحه. وهنا بالنسبه للضامه ديال الزعفران فاللي بغى يضيفها يضيفها، اللي بغى اللون هكا يكون يجي اللون هكا باين مزيان. الحقيقه حتى هي كتزيد اللون. هنا بالنسبه للبصله عندي كيلو ديال البصله، عندي شويه ديال الزبيب ما بين الزبيب الاحمر والابيض. وبالنسبه للعطريه عندي نفس العطريه اللي درت في اللحميه اللي غادي ندير في البصله. وعندي هنا واحد شويه ديال السمن، دابا ما غاديش نديرو كله، غندير منه غير شويه. وهنا عندي شي بطبيعه الحال شويه ديال الزيت ما بين زيت الزيتون وزيت ديال هذه المائده. هنا اول حاجه غادي ناخذ البصله، حكيت هذيك البصله وحده حكيتها، غادي نضيف لها ديك القرعه، وغادي نضيف لها مطيشه. انا غادي نطحنهم مزيان حتى غيتنيلوا، بحكم انا ما عنديش ديك ديال الهاشوه اللي كطحن مزيان. هنايا في البرمه غادي نديرو هذاك الخليط ديال القرعه ومطيشه والبصله. هنا غادي نضيفو القزبر المعدنوس، غادي نضيفو ديك التوابل كلها. عرفتوا يعني لهاد الطريقه ما فيه لا الدجاج ولا اللحم. هنا غادي نضيفو السمن، يعني ما كاينش فيه لا دجاج ولا لحم، وفي نفس الوقت يعني كيجيب واحد المذاق غزال، بالاخص هذيك المرزيه كتزينو مزيان. هنا كنضيفو شويه ديال الزيت، ومن بعد نضيف واحد الكويس صغير ديال الماء. وهنا غادي نضيف الحمص، وهنا غادي نشعل عليه وغادي نخليها تقلى. هنا في هذه الاثناء هذه غادي ندوز على الكسكسو. غادي ندير هنا عندي 700 غرام ديال الكسكسو، فغادي ندير الخل هكا نغسلو بالماء، وغادي نشفو من داك، ماشي غنشفو انما غادي نسقطرو شويه من داك الماء صافي، وغادي نبقى نحرك فيه. انا غادي نضيف واحد شويه ديال الزيت، غير واحد شويه، راه كنضيف غير شويه، راه ما كنكثرش بالزيت بزاف صافي. هنا من بعد غادي نحاول انني غادي نخلطو، غادي نحاول انه باش يتحاكى، باش نحلو مزيان، هكا ما يبقاش هكا مجموع. وفي نفس الوقت هكا باش ينشف من داك الماء اللي كان باقي فيه واحد شويه. هنا بالنسبه للبرمه غادي نضيف لها واحد المعلقه صغيره ديال مطيشه الحك ولا مركز الطماطم. وهنا من بعد ما قاديت هذاك الكسكسو، من بعد ما صوبته، فغادي نديرو هنايا. غادي اول حاجه انا غادي ندير بعدا الماء هو الاول، الماء القياس اللي غادي يطيب ليا فيه داك الخيز وداك الحمص، لانه ما غاديش ندير شي خضره اخرى. هنا صافي غادي ندير التصفيره الاولى، غادي نخلي واحد ربع ساعه بحال هكا، يعني 15 دقيقه. من بعد حيت هذاك الكسكاس ودرت هنا غادي ندير خيزو. انا هنا خيزو غنديرو حتى التصفيره الثانيه عاد درتو، لانه حيت هو راه بالي دغيا كيطيب. انا في هذه الاثناء هنا رشيت شويه ديال الماء، من بعد غنضيف له واحد شويه ديال الزيت صافي. من بعد هنا غادي نعاود انني غادي نحلوها، كنحركو مزيان، وغادي نحلوها حتى غيبرد. من مره غنبقى نضيف له واحد شويه الماء، يعني شويه ماشي بزاف، يعني غير شي رشات خفاف، لانه حيت في الاول راه عطيته الماء في الاول، يعني راه كما شفتوا راه يعني كثرت ليه الماء. انا من بعد غادي نطلعوا التصفيره الثانيه. وهنا دي التصفيره يعني اللي غادي نخليها هاد الخرا هادي. فهنا درت شويه ديال زيت الزيتون وشويه الملحه، وغادي نبقى نرش خفيف، يعني غير رشات خفاف هكا بالماء وانا كنحرك. هنايا في هاد الاثناء هادي خليت الكسكسو تما، ومن بعد غادي نمشي نصوب، يعني صوبت هكا البصله، ومن بعد غادي نقطعها كما كتشوفوا على الطول. وهنايا غادي ناخذ كوكوط اولا طنجره ديال الضغط، ندير فيها شويه ديال الزيت. تبارك الله، هنا كلشي الاخوات كيعرفوا يعني هاد الطريقه ديال التعسال والطريقه ديال يعني الكسكسو.
وهنايا غادي نخليها واحد شويه لانه حيت باقي ما ساليتش ليها. صافي من بعد هنا غادي نضيف لها واحد شويه ديال السمن الحار وغادي نضيف لها دوك التوابل. فانا هنا غير بغيت نشاركو معكم على اساس داك المروزيه يعني وديك هكا فاش كيجي يعني الطريقه كيفاش كيجي هكا، لانه حيت ما فيه لا اللحم لا والو، يعني ما فيه لا الدجاج لا اللحم لا والو. صافي هنايا كما كتشوفوا من بعد ما سديت على الكوكوط حتى حسيت بها طابت. فانا من بعد ما طابت بانت لي البصله يعني قريبه صافي غادي طيب. هنا حليت عليها وغادي نخلطها مع ديك العطريه مزيان، غادي نخلطها وغادي نضيف لها واحد المعلقه صغيره ديال القرفه وغادي نضيف لها هنا 2 معالق ديال العسل. وهنا بالنسبه للعسل اللي ما عندوش العسل فيضيف لها السكر. هنا غادي نضيف هذاك الزبيب. صافي هنا غادي نبقى نحرك فيها وهي يعني هكا كتبقى كتعسل مزيان. ونيس هذاك الزبيب تا هو على ما يكمل يعني يطيب، بحكم اني راه كنت غاسله ومرقداه في الماء. هنا كما كتشوفوا انا غادي نبقى نحرك فيها حتى غادي يعني حتى غادي توقف مزيان. هنا كما كتشوفوا الشو كيفاش ولات. صافي انا غادي نسدها وغادي نخليها على جنب. هنا في هذه الاثناء هذه غادي نمشي نحك هذيك القرعه. هنا بالنسبه اللي عنده الهشوار فراه يدوزها الهشوار او اللي قطع طريفات صغيورين. انا غادي نضيف لها واحد المعلقه صغيره ديال الزبده، غادي نضيف لها واحد شويه ديال الزيت، وغنضيف هنا شويه الملحه. صافي هنا غادي نردها طيب. غادي نخليها حتى غادي طيب مزيان. صافي هنا غادي ندير لها واحد المعلقه ديال القرفه وغنزيد لها واحد 2 معالق ديال السكر. وهنا اللي بغى يضيف لها المسكه الحره وشويه المزار يضيفهم ليها. انا هنايا ما يعني ما تصابوش عندي فاكتفيت غير بهاد القرفه حتى هي كتجي بها زوينه. صافي هنا من بعد كما كتشوف كنبقاو نحركوها حتى كتنشف مزيان. المهم كانت على هذا الشكل. انا شديت انا كورتها درت لها كويرات صغار فاش لي داك الطرف هنا غادي نخليه نحتفظ به. هنايا سلقت البيض فهنا غادي نقطعوا هذه كتبقى غا المهم غا اختياريه. صافي قلتها باش داك البيض ما يبقاش هكاك يعني ناشف بوحدو، قلت نخلطو شويه مع داك القرعه. صافي ورجعت كنعمر به ثاني هذا ومع كنطيح ليا شويه بالجنجلان وعاود كملت كاع زدت عليه شويه ديال الزنجلان حتى هو. صافي جديت هذيك القرعه فنتها شويه بالجنجلان. في هذه الاثناء هذه غادي نطلع التصويره الاخرى اللي غادي نطلع ديال الكسكسو. صافي هنا من بعد ما طاب كما كتشوفوا هو هذا. انا هنا غادي نقادو غير في القصريه يعني ما غنديرو لا في طبسيله في والو، واخا راه شويه كيبان شويه قليل ولكن معليش حنا غير حنا في الدار. هنا اول حاجه درت شويه ديال الخيزو الاول في الوسط باش يجيني داك البصل يجيني شويه عالي بحكم انا ما دايره لا دجاج لا لحم. صافي هنا كنستفو خيزو فهادشي كيبقى المهم هادشي كيبقى اختياري. درت هذيك القرعه اللي مفنده بجنجان بديك الطريقه. صافي البيض درتو الفوق ودرت واحد الكره شويه ديال الحمص درتو هكا في الجناب. وكان الكسكسو هو هذا. فكنتمنى على الاعجاب ديالكم وانا كنبغي نشكر جميع الاخوان والاخوات اللي من المغرب وخارج المغرب. المهم كالعاده دائما كنتمنى التوفيق للجميع وكنقول لكم السلام عليكم حتى الفيديو اخر ان شاء الله.